عسلامة ومرحبا بكم على قناة طيب الوحيش على يوتيوب. اليوم جبنا لكم عرض مميز على الاخر. عندنا دويرة تعمل 66 كيف موجودة في رواد بلاج. رواد بلاج بجنب كنيس باي بجنب الريجنسي ريجنسي تاع تونس. 250 متر على البحر، كارتيه ريزيدونسيال. بلاصة مزيانة على الاخر، ناس كله فيلات. دار فيها فيمير في البرومي ايتاج. فيها 5 غرف نوم، جردة بيسين، وفيها الكونفور الكوليكا. واللي احسن من هذاك الكوليكا هو الذوق والزينة اللي موجودة في الدار هذه. حاجة تاخذ العقل وحاجة ترتاح النفسية. تفرج في الفيديو مع بعضنا حتى الاخر. الدار هذه معروضة في السوق تاع العقارات مليون دينار. يعني اذا كان عجبتك الدار تنجم تلقى المعلومات الاخرين الكل. انا اللي علي عملته، جبتكم نتفرجوا في الدار. ميرسي انفينيمون، ونتفرجوا في الدار مع بعضنا. احنا توا قدام الدار، قدام الفيلا. باش ندخلوا نعملوا طلة مع بعضنا على التوزيع الخارجي، التوزيع متاع الحاجات اللي موجودين في المساحة الخارجية الكوليك. نلقاو هنا في البور دونتري، نلقاو المدخل كله برخام وديكور مزيان برشا، وجردة تعمل 66 كيف. وعلى اليسار نفس الشيء، عندنا جردة مزيانة برشا. عندنا هذا باب لونتري. قبل ما ندخلوا للدار باش نمشيو نعملوا طلة على المساحة الخارجية، بقية المساحة الخارجية متاع الدار متاعنا اليوم. نلقاو عندنا مدخل متاع سيارة مغطي من هنا. مدخل متاع الدار نلقاو الياسمينة، نلقاو النوار، ريحة مزيانة. فما مدخل مدخل متاع الباب من هنا يدخلنا على كيتشينات صغيرة، كيتشينات صغيرة ممكن سيرفيس. يعني إذا كان عندك قضيات ولا حاجة تنجم تدخل منها. بلوزيور بلونت نلقاو اربوري، معناها بلاصة كل فيها دي بلونت فرويتي، نلقاو دي بلونت تاع زينة، نخلة كيف يعني برشا حاجات تعطي الراحة للمشاهد وللي باش يستغل الدار، يعني للسكنة كيكسا والا انفستيسمون نتاع كراء. خاطر احنا لهنا نبعدو تقريبا حكاية 3 دقائق على البحر، ماهوش برشا. معناها نلقاو قاعدة مزيانة هنا في الكوان، وعنا في المقابل بالضبط نلقاو مسبح واسع باهي يحل على صالة. من هنا عنا مدخل متاع صالة والشبابك، تيراسات من فوق. حي راقي هنا عنا. احنا تويكا في رواد بلاج، رواد الشاطئ. لقاو في الدار هذيا 26 نافذة، يعني 26 شباك يدخلوا ما شاء الله إضاءة ومنظر، معناها إطلالة رائعة على البحر. زاد نشوفوه من غاديكا، بيسين مزيان، جردة، كل شيء يعمل 66 كيف. وكيف ما تسمعوا في الحي اللي احنا تو موجودين فيه، لو كان ابسولو، يعني نسمعوا حتى شيء خارج على الموضوع. نلقاو الدار كيف مجهزة بالإضاءة من شيرة الكوليكا. نلقاو لي كاميرات سيرفايونس في البلايص الكوليكا.
بيسين واسع، حاجة في قمة الرفاهية. هذا وين كنا احنا بكري، هذا المدخل اللي دخلنا منه بكري. به تكل على ربي ونمشيو نعملو طلع على الدار من داخل ونشوفو شنو فيها. بسم الله. ما شاء الله، حاجة في قمة الروعة. لقاو صالون واسع، عنا صالون هذا اللي يطل على الجردة. البلاصة هذه تنجم تستغلوها بيت فطور، على خاطرها جاية حدا الكوجينة بالضبط. كوجينة مضخمة على الآخر، ومجهزة من كل شيء. كيف ما قلت لكم هذه لونطري سيرفيس اللي كنا نشوفوا فيه من برا. في كوجينة صغيرة بجنب الكوجينة الرئيسية. بلاصة الفريغو، لي ستور، كل شيء موجود. عرسة محلال هنا مخدومة باللوح. وانا نكون هنا صالون مزيان على الاخر. في المدخل زادا نلقاو عنا شومبرا كوشي في الشيرة هذيك، وعنا قادر هنا حدا التلفزة. في لونطري بالضبط نلقاو بلاكارات هنا كل بالمراية، يعني تبدا خارج تبدا تشوف روحك قبل ما تخرج. الكل عليه الكونفور، كونفور على الاخر. الدار يعني تنجم ترتاح فيها بالرسمي. فيها سال دو بان نلقاو في الطابق الارضي. نلقاو كابيني دو دوش فيها فيكس وموبيل. عندنا شومبرا كوشي في الطابق الارضي. هذه نجم تستغلها شومبر دامي، ولا اذا كان عندك حد كبير يعني تنجم تستغلها. هذا هو اش عندنا في الطابق الارضي. كيف نلقاو لهنا زادا فما دي برا صغير تصوير بالكل، يعني بيت نتاع ستوراج وكل شيء. عندنا دروج يطلعنا البرمي ايتاج. نمشيو مع بعضنا ونعملو نطلع على البلوك نوي اش نلقاو فيه بالضبط. دار الكل ليكيبي باش شوفر سنترال. دوبل فيتراج هنا وبلكونة صغيرة. هذايا الهول متاع البلوك نوي. نلقاو شومبر اكوشي على اليسار، وفما بقية البيوت انا باش نمشيو نشوفوهم مع بعضنا. برشا تحف وبرشا منظر مزيان في الدار هذيا، حاجة فريمون تاخذ العقل.
دونك هذه هي بيت النوم، فيها شباك وفيها دوبل فيتراج هنا هذايا. فيه تراس واسع بالكدا اللي كنا نشوف فيه من برا. نلقاو دريسينغ، وعندنا سال دو بار هنا فيها كيف كابين دو دوش، كابين دو دوش. هذا هو. فما اي شامبر كوشي الكل هما توا يستغلوا فيها دونك ان دريسينغ، ما تنجم تكون بيت نوم يعني. باهية واسعة البيت، وفيها دريسينغ اونكاستري، وفيها ذوما زايدين بعد تحب تبدل الديكور كيف ما تحب انتي. عندنا بيت حمام زادا، سال دو بان فيها جاكوزي، فيها كونفور على الاخر ما شاء الله. وعندنا بيت النوم الرابعة كيف هذه اللي كنت نحكي لكم فيها تراس، والتراس نفسه هو يعقب على البيوت الاخرى. البيت الاخرى شامبر كوشي برانسيبال. باهي، اذا كان عجبكم الفيديو ما تنساوش تعملوا سبسكرايب وتفعلوا الجرس باش كل اسبوع يجيكم فيديوهات مزيانين كيف ما هكا. ان شاء الله عجبتكم الدويره، وان شاء الله ما نسيت حتى شيء. تلقاو المعلومات فيما يخص اذا كان تحبوا تزوروا الدار هذيا، تلقاو المعلومات في صندوق الوصف، والا في الليكرون في الاخر تاع اللوطو. ميرسي انفينيمون، ونشوفكم في الفيديو الجاي.